بتخاف اوقات؟ بعرف انت بتلاقي انه انا بحبك كتير، انه مش منيح حبك هالقد وهالشي بخوفك. عم جرب اعمل جهدي انه يصير حبك اقل. أمجد، ما فيك تشوف la vie en rose. زلي يا بنتي، الله يوفقك. بدي زلي زلي يلا زلي. مبسوط؟ ليك بنتك هلا كيف؟ خليها تشوفك، خليها تشوفك لبنتك هيك. حق عليك يا زلمة. انا حق علي، انا حق علي. لانه اذا في حدا معقول يشيلك من القرف والخرا اللي موقع حالك فيه هو هيدا السريع، انسان كثير ناجح وكثير معه مصاري. وين رح تروح أول شي؟ البحر. ابني رايح على البحر. يا ريت في دوب شنطتي وسافر. لوين؟